السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال يا رحمن يا رحيم. اليوم المتتبعين العزاز غنشارك معكم النهار ديالي اشنو غندير. ما نبخلش عليكم، اللي درتها ان شاء الله نبقى نشاركها معكم ونشوف. سعيد اش غيتغدى اليوم؟ سعيد اجي. نعم. ضروري نتشاور مع مول الدار اشنو كيبغي. انا المهم الحاجة اللي كياكلها هو ناكلها انا. السلام عليكم. ما قبل غتخل ما نهضر، كانت مريضه، شربت الدواء ولات شويه، وما بغيتش نقول لها اش غنديرو. الحمد النهار لله. الاول ديتها القهوة باش تنفس شويه، النهار الثاني مفاجاة بدا السلطان. الله يخليك ليا. ودابا قالت لك اش غطيبي ليا، اذا الاختيار ديالي انا. غتعاوني ان شاء الله. الاختيار شوية. لا، ما غنعاونك شيء. الاختيار اللي غديري هو البريوات بالقمر. صافي، على راسي وعيني. وهادوك لينين. لينيم. لينين تا هما ديريهم. لينيم كيجيو غزالين، ولكن غتقبلوا عليا صراحه. قال هذا ما كان. راني وعطيني ان شاء باقا الله. شوية مع وان شاء الله لاله فاطمة اللي مع تتقول الدواء اللي زوجي كنشرب العزيز، كيقاصع عليا تتقول شويه. زوجي العزيز، وانا تنقول انا امراتي الله الغاليه. يخليك ليا. شكرا. غدا ان شاء الله وبعد غدا وغدا ما يكون يعني مفاجات. إيه، إن انا شاء ما الله. تنقولش اش غنديرو حتى الصباح عاد يفتح، عاد نديرو ال programme، البرنامج. إيه، إن شاء الله. فيها اما بحر اما المتتبعين جريده، العزاز هما اما الله غيقولوا لينا اعلم. فين غتمشيو، قولوا لينا البلاصة اللي زوينة نمشيو ليها. ولكن دابا كتبقى زوينه، الناس ساكنة كي تيصنت لك من اكادير. لا بصح. إيه، ما يمكنش. بصح. يعني المهم كون هذا اليوم مفاجاة مرتي العزيزه، كما تقول لك زوجي العزيز. ربي يخليك ليا زوجي العزيز. هادشي اللي لا لا عاودي، لا اجي جدي جدي. بغيت نبوس لك يدك. تقلبيها. الله قلبها هاي. فيها شوية الضحك وهي باش تقلب باش الله يخليك ليا. لا، دعيو لا. معنا الدعوات ديالكم دابا إن شاء علاش الله. تلبسي؟ الله تبوس يبعد علينا وتقلب. شر الخلق، الله يبعد حيت علينا الا شر. تقلبات مقبوله، اما هنا السبوسه. هنا مقبولة، هنا لا، هنا الطابع. دابا هنا نص بوسه هاكم انا 100% تقاليزة. هو هنا الدقاليزه، انا قاليزيت صافي. لا عاود. الدقاليزيه الثانية. الله يخليك ليا. دابا خاصني نتشاور معاه دابا. حتى هو انا عطيتك الراي ديالي. دابا الحاجة غدينا البريوات. سعيد. نعم. واش من باقي ما مزيودينش الدراري، اي حاجة بغاها كنديرها، واخا انا ما لا كنبغيش لا، ما ناكلها. شهادة شهادة لا، ماشي على قبل الفيديو ولا شي حاجه. شهادة لا، اليوم عطيني الاخيرة تدير لي تنبغي. تعرف تدير حاجة وتقولها. بغانيني بالقيمرون غنديرهم لي ان شاء الله على راسي وعيني. وهانتوما معايا غادا نمشي نبدا الشغل ديالي على بركة الله. شكرا. كيجيو خطيرين وكيجيو لذاذ وما غادينش تبقاو تستغناو عليهم. غنوريكم الطريقة كيفاش كندير ليهم، ما نطولش عليكم، على بركة الله. يا بسم الله. سمحوا لي قديت الكاميرا. عندي هنا العطريه، عندي هاد الضامه ديال الحوت، كيجيو هاد لينيم كيجيو رائعين، كيجيو لذاذ. عندي الخرقوم، عندي سكينجبير، عندي الابزار، عندي هاد العطريه ديال الحوت ضروري هادي اللي اللون ديالها كيكون هكا. عندي التحميره، عندي الخرقوم. هاد لينيم غادي تجربوهم بهاد الطريقة، ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم. راكم عارفين الثمن ديالهم شحال كيتباعوا ب10 دراهم الوحدة، وما كيكونوش زوينين بزاف. هادو راه كيجيو مدقونين. عندي هنا هاد الزيتون مقطع، وعندي الربيع، المعدنوس ماشي القزبور. عندي هنا الصوص ديال لي زويتر، وهذه الصوص عادية. عندي هنا جوج خيزوات مبشورين، جوج قريعات كوجيط مبشورين، جوج فلفلات مبشورين، الفلفلة حلوة. عندي هنا قمرون يكون جديد، كنجيبو أنا جديد كنقيه في الدار، كيعطينا هاد القمرون كيكون يبري، عرفوه راه جديد. عندي هاد المقيلة. درت هنايا جوج خيزوات مبشورين، جوج قريعات مبشورين، جوج فلفلات حلوين مبشورين. ضروري تكون هاد الخضيره مبشوره باش تجينا في لينيم كتجي كتقرمش، كتجي لذيذة وكتجي زوينة. ما خاصهاش تكون محكوكه في الجهة الرقيقة، خاصها تجينا باينة هكا، الخضرة تبقى باينة مبشوره غليظة شوية. كندير هاد الضامه ديال الحوت، الا ما بغيتوش ديروها استغناو عليها، ماشي ضروري، ولكن راه كتجي لذيذة الا درتو هاد ضامه الحوت راه كتجي لذيذة. هنا كندير هاد العطريه ديالي كلها، هنا كندير الزيتون والهريسه، كندير غير شوية ما كنديرش بزاف. هاد لينيم كيجيو بالهريسه كيجيو زوينين. عندي هنا الربيع، المعدنوس، ما ديروش القزبر. كندير هاد الصوص ديال لي زويتر، هذا هو اللي كتجينا هاد لينيم كيجيو لذاذ. هاد الصوص لذيذة، هاد الصوص مع ثقيلة ما كتبغيش تهبط، كانت في الثلاجة. غسلت يديا على حساب كنديروا هاد الصوص، ما كنكثرش منها بزاف، كتكون مالحة، ما كنديروش الملحة حيت عندي هنا الصوص ديال لي زويتر كتكون فيها الملحة، وهاد الصوص العادية كتكون مالحة، والضامه ديال الحوت كتكون مالحة. صافي كندخل هاد العطريه ديالي مزيان في هاد الخضيره وغنديرها تشحر، وغادي نتابعوا معايا ان شاء الله. الطريقة راها كتجي رائعة. صافي تخلطات لي العناصر كلها. صافي هنا الخضيره ديالي تشحرات مع العطريه، هادشي كله تشحر، ها هي طاحت ليا هاد الخضيره ما بقاتش كتبان دايرة. صافي كان عا حده كطيح ما كطيبش مزيان، غير كطيح لينا هاد، كنسوطيو هاد الخضيره، كنزيد عليها قمرون. قمرون ما كيجيش لينا الطياب بزاف، دغيا كيطيب. صافي كنخليوه 5 دقائق وما يكونش الماء، ها نتوما الماء ما كاينش، حتى كتنشف لينا هاد الحشوه. صافي كنطفي عليها، كنخليها حتى كتبرد. هانتوما ما كاينش الماء. صافي الحشوه ديالنا طابت، هذه هي الحشوه ديالنا، خليتها حتى بردات مزيان وجات ناشفة، وان شاء الله غادي نعمر لينيم ديالنا. وهانتوما معايا عندي هنا الورقة، هذه الورقة ديال البخار باش كيجيونا لينيم كيجيونا مقرمشين. ضروري تكون هاد الورقة ديال البخار. صافي كنجمعهم هكايا لينيم ديالنا كيجيو. كناخذ هاد الورقة الصغيرة، هاد الورقة الصغيرة كنصيبها في الدار. شي نهار ان شاء الله نشارك معكم الطريقة ديال الورقة في الدار ديال البخار. صافي كنستمروا بحال ما هكا حتى كنكملوا هاد الحشوه ديالنا كاملة. وغادي نجيب اللاطه غنستف فيها هاد les nems ديالنا. هادو هما les nems ديالنا بعد ما خرجتهم من الفران، جاو مقرمشين وجاو لذاذ. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم الطريقة ديالي وتبقاو تصيبوهم لوليداتكم في الدار، تفرحوا بهم العائلة ديالكم. راه كيجيو لذاذ وغادي نجربوهم وغادي تشكروني عليهم.